ومساء السعادة والهنا على مشاهدي قناة بروفيشنالز. اعمل سبسكرايب للقناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. النهاردة هناخد ازاي نعمل معالجة للصوت. الحلقة اللي فاتت اتكلمنا عن الصور وعملنا لها معالجة ازاي، وكبرنا الصور وصغرناها، وممكن كنا نحط تكست على الصور او نضيف صورتين على بعض او ناخد جزء من صورة. النهاردة هنتعلم نعمل دوت من خلال البرامج الخاصة بس بالصوت. يبقى احنا خلصنا الصور، هنبتدي نجيب الأصوات. وتعالوا بينا نشوف الموضوع الخامس هو إنشاء ومعالجة ملفات الصوت. والصوت زيه زي الصور بالظبط ليه امتدادات، او اي ملف في الدنيا بيبقى ليه اكستنشن او امتداد. يعني مثلا يبقى دوت كذا، يبقى دوت ويف، دوت ام بي 3، دوت جي بي جي، دوت جيف. الدوت حاجة دي بتبين لي اولا نوع الملف، وهنا هنتكلم عن امتدادات ملفات الصوت، ومنها 3 انواع مشهورة اللي هي الويف والام بي 3 والدبليو ام اي اللي هو وين اند. تعالوا نشوف فروق بسيطة بينهم. الويف دايما بيقولوا ان دايما ده جودته عالية، يبقى لما اجي احب اسجل درس تعليمي زي ما انا بعمل دلوقتي، اما اجي اكون عايز اسجل حاجة يكون صوتي فيها يكون واضح، لازم اما اجي اشتغل على برامج تدي اكستنشن ويف على اساس ان تكون الجودة بتاعتها عالية. الام بي 3 بستخدمه لما يكون في عندي مثلا هرفع حاجه مضغوطه، هرفع حاجه على النت مثلا على موقع معين، فاحتاج حاجه تكون نسبه النقاء بتاعها اقل لكن تكون الحجم بتاعها مثلا اقل، على اساس انها تنفعني في الموقع بتاعي. وكذلك في نوع اعلى من الام بي 3 اسمه وين ام دوت. النوع ده بتدعمه بعض انظمه التشغيل وبرامج معالجه الاصوات. وزي ما قلنا في كتير من البرامج اللي بتعمل دوت. تعالوا نشوف مع بعض اول برنامج ممكن من خلاله نسجل الصوت. وبعد ما نسجل الصوت هنشوف لو كان مثلا في جزء من الصوت عايز اعمل له اقصه عن طريق برنامج اخر، وهنتعلم مع بعض. تعالوا معانا. لو انا عايز دلوقتي اسجل صوت علشان مثلا اعمل معالم مصر السياحية مثلا، وابتدي اسجل اشرح المعالم السياحية دي، هنيجي هنا بالبرنامج موجود جوه الاكسسوارز بتاعت الويندوز بتاعتي. لما بضغط على ستارت وبدخل على اول بروجرامز وبدخل على الاكسسوارز من جواه حاجة اسمها ساوند ريكوردر. الساوند ريكوردر ده اول ما بضغط عليه بيديني امكانية للتسجيل، ان انا لو ضغطت على التسجيل هبتدي اضغط وابتدي من خلاله اسجل. واول ما اعمل ستوب ريكورد هيبتدي يقول لي انت عايزه تحطي البرنامج اللي انت سجلتيه ده فين، على السي ولا على الدي ولا على الاي ولا على اني مكان. وبعد كده ممكن اقدر اخده لبرامج من البرامج اللي هي مثلا زي الاوداسيتي او الويف بيد. دولت من خلال البرامج دي اقدر اقص الصوت، او اقدر ادخل صوتين على بعض، او اقدر اعمل مؤثرات معينة زي ما هنتعلم دلوقتي. وعشان خاطر اشتغل واحنا نشتغل ببرنامج اوداسيتي دوت، عشان اشتغل عليه لازم زي ما اتفقنا احمله. بعد ما ندخل على المتصفح ونكتب اسم البرنامج الاوداسيتي، هنبتدي نضغط انتر، هيديني اماكن او مواقع ممكن احمل من خلالها البرنامج. مجرد ما بضغط على البرنامج بتاعي بيبتدي يتحمل لي الصفحة اللي موجود فيها الداونلود بتاعته. وهنا الاوداسيتي، وفي هنا كلمة داونلود، وفي احدث نسخة، وفي نسخ اقدم زي ما انت عايز حمل. انا مثلا احمل ديت. اول ما بضغط على كلمة تنزيل او تحميل النسخة بيبتدي هو يحمل لي النسخة عندي على الكمبيوتر بتاعتي في الداونلود. ومجرد انها تحمل بعد كده ببتدي ارجع اسطبها زيها زي اي برنامج، زي برنامج البينت دوت نت واي برنامج ممكن اعمل له سيت اب. وهنبدأ نعمل سيت اب للبرنامج. بعد ما اتعمل له داونلود عندنا على الجهاز هنبتدي نضغط دبل كليك على اسم البرنامج اللي بدوره هيبتدي تعمل له سيت اب. اول ما بضغط بقول له رن،
وبعد كده بيطلب مني الاذن ان انا اوافق على السيت اب، بقول له يس. وبعدين هنا من هنا ممكن اختار اللغة، فانا هخليها انجليش عادي واقول له اوكي ونيكست ونيكست. وهنا بيقول لي ده المكان اللي هيتم وضع فيه السيت اب بتاع البرنامج، اقول له نيكست. وهنا بيقول لي هعمل كرييت ديسكتوب شورت كات، يعني هيعمل لي ايقونه على سطح المكتب زي ايقونه البينت دوت نت دي، هقول له نيكست واقول له انستول. هو كده هيبتدي تعمل لي الانستول على الكمبيوتر بتاعي، وبعد كده يبتدي يرمي لي ايقونه على سطح المكتب زي ما احنا شايفين، وهقول له نيكست علشان اقول له بعد كده فينيش. بعد ما بقول فينيش ممكن نشيل المربع دوت على اساس انه ما يدخلش على النت، واقول له فينيش. هيبتدي يفتح لي البرنامج اللي هنبتدي نشوف امكانياته دلوقتي مع بعض. ونبدأ مع بعض دلوقتي نفتح البرنامج. طبعا هو عمل ايقونة على سطح المكتب زي ما احنا شايفين، هنيجي نضغط عليه دبل كليك يبتدي يفتح البرنامج. بتظهر شاشة، لو انا مش عايز الشاشة دي بتاعت الويلكم ديت تظهر ده على طول معايا في البرنامج، اقول له دونت شو، اقول اوكي واكبر النافذة. ده عندي البرنامج اللي هستطيع يا ولاد من خلاله ان انا اسجل مقاطع صوتية، اركب صوتي على موسيقى، احط تأثيرات، اشيل الضوضاء لو انا مسجل وحواليا ضوضاء، اشيل مثلا لو في حد بيتكلم وهو بيتنفس يقعد يتنفس كتير والنفس بيطلع، ده ممكن برضو البرنامج يشيل الجزئية ديت ويبان ان الصوت صافي. اعمل صدى صوت، اعمل صوتي بيتكرر، ادمج صوتين مع بعض، اسجل دروس. البرنامج جميل جدا، وهنتابع اول حاجة فيه وهي اول قائمة عندي اللي هي التايتل بار، فيها اسم البرنامج اللي هو اوديستي. بعد كده تاني حاجة شريط القوائم اللي فيه قائمة فايل وإيديت وسيلكت وفيو وترانسبورت وتراكس وجنريت وإفكتس، كل التولز وكل القوائم الخاصة بالبرنامج. والبرنامج على فكرة ممكن وانت بتعمل له سيت اب، لو انت مش حابب ان الواجهة تكون انجليش ممكن تختار عادي جدا الواجهة اللغة العربية. قائمة فايل دي بيبقى فيها نيو لو انا هنشئ بروجكت من اول وجديد، وفي اوبن لو انا عندي بروجكت كنت عامله قبل كده وحابب ان انا اعمل تعديلات عليه. وفي هنا برضو القائمة بتاعت الريسنت فايل ديت بتجيب كل الفايلز اللي انا عملتها من خلال البرنامج، ودي كلوز طبعا. وده سيف بروجكت، ممكن برضك من خلاله اعمل سيف للبروجكت اللي اعمله. وفي اكسبورت، انا اكسبورت البروجكت بتاعي بشكل ام بي 3 ولا ويف ولا او جي جي ولا اوديو ولا اي شكل من الاشكال ديت. ده الاكستنشن او زي ما احنا قلنا الامتداد اللي بيسمح لي بيه البرنامج، ومنهم اللي هو الام بي 3 والويف زي ما قلنا دولت اشهر زي ما قلنا اكستنشن موجود في البرامج. وفي امبورت لو انا عايزه امبورت الفيديو، اجيب امبورت الفيديو او اوديو سوري واحطه في البرنامج. مثلا زي ما نقول مثلا هنحط صوت على موسيقى معينة، او الناس اللي هي بتحب تغني هتحط الصوت بتاع الغنى بتاعها على موسيقى موجودة بالفعل الأغنية معينة، وهكذا. تعالوا أول حاجة الأول هنتعلم إزاي نعمل تسجيل لمقطع صوت، يعني أنا هسجل الأول إزاي. وتعالوا بينا يا شباب نشوف أول إمكانيات البرنامج، وهي إن أنا ممكن من خلال البرنامج أسجل مقطع صوتي بصوتي. ولازم على اساس ان انا هعمل دوت لازم يكون عندي مايك، والمايك ده يكون متوصل بجهاز الكمبيوتر اللي انا هشتغل عليه من خلال البرنامج. وعلشان اتاكد ان انا المايك شغال بالنسبه لي، شايفين العلامه اللي فيها علامه المايك دي لما انا بضغط عليها واقول له ستارت، بصوا كده ايه اللي بيحصل هنا. كده بيقول لي ان الصوت بتاعي شغال او المايك بتاعي شغال بطريقه جيده. هبدأ دلوقتي اعمل تسجيل لمقطع صوتي. عشان اعمل ده بدوس على العلامة الحمراء اللي موجودة في الشريط، وهبتدي اول ما اضغط عليها ابتدي اتكلم، هيقوم صوتي تعمل له عملية تسجيل. تعالوا كده نجرب. اهلا ومرحبا بكم في قناة بروفيشنالز، طريقك لتعليم التكنولوجيا.
وبعد كده هبتدي اعمل ستوب من خلال الستوب الموجودة، على اساس ان ايه انا دلوقتي خلاص خلصت ايه المقطع الصوتي بتاعي. طيب انا عايزة اسمع اللي انا عملته، اعلي الصوت شوية عشان نسمع مع بعض، وابتدي اضغط على السهم الاخضر اللي موجود عندي على الشريط. تعالوا كده. اهلا ومرحبا بكم في قناة بروفيشنال طريقك لتعليم التكنولوجيا. بعد كده هبتدي اعمل ستوب من خلال طيب انا دلوقتي عايزه اجي اقطع الحته دي. يعني انا مثلا سجلت دلوقتي مقطع صوتي، والمقطع الصوتي دوت انا عايز ان هو يقف عند اخر حاجه انا اتكلمت فيها، وابتدي اقطع الجزئيه اللي انا مش عايزها. يعني مثلا انا جيت هنا كده اهلا ومرحبا قلت اهلا ومرحبا بكم طريقك لتعليم التكنولوجيا. بصوا هنيجوا من اول 6 هو كده، وهو جه من اول 6 هنا، وابتديت انا اتكلم الكلام اللي انا عايزه مثلا اعمل له قط، يعني اقطع الكلام ده من الصوت. تعالوا نتعلم تاني حاجه ازاي هقطع الكلام من الصوت. انا جيت هنا لقيت ان انا المفروض اقطع من اول العلامه دي هنا كده، فببدا عندي طريقتين. الطريقه الاولانيه ان انا باجي بضغط بكليك الماوس شمال وابتدي انزل لتحت وابتدي احدد. بصوا كده اللون بتاع التحديد اختلف ازاي، تمام؟ او اجي على العلامه دي واحدد من خلالها من اول هنا وابتدي برضو اعمل التحديد او التظليل. طيب انا عايزه اقص دلوقتي، خلاص انا حددت الجزء اللي عايز يتعمل له قط، وابتدي اروح على المقص وابتدي اشيل او اعمل ريموف للجزء ده. يبقى انا كده اتعلمت ان انا ممكن، وعلى فكره ممكن الجزء ده اللي انا هعمل له قط او هقصه ده مش شرط يكون في اخر الصوت، ممكن يكون في نص الصوت، في اوله، في اخره، زي ما انت عايز. ممكن تقص اي قطعه من الصوت. طيب بفرض انا دلوقتي بسجل مثلا درس معين على بعضه ويعتبر مقاطع، بقول كل جزئية بصوت، وبعد كده بكمل كل الاصوات على بعضها. طب انا لو عايزه اكمل الاصوات دي من غير ما يبان ان انا عملت تقطيع في الصوت، هعمل ايه؟ هنا بضطر ان انا اعمل حاجة اسمها تراك جديدة. يعني ايه تراك؟ تراك دي يعني مقطع صوتي اخر. هاجي هنا كده واضغط على تراك ويديني اد نيو، وبختار حاجة اسمها مونو تراك، وفي حاجة عندنا اسمها ستيريو تراك. ستيريو تراك دي بتبقى خاصة بالآلات الموسيقية. خلينا في الأولانية اللي هي مونو تراك. أول ما جاب لي المقطع التاني، هاجي هنا في الأدوات عندي، في شايفين الأداة اللي فيها الأسهم الاتنين دي؟ هنا ممكن أقدر لو أنا عايز أخلي المقطع أو التسجيل ده يبقى قبل الجزئية اللي أنا عاملاها أو بعدها زي ما أنا عايز، أهي حركتها. طيب انا دلوقتي لا، انا هضغط خلاص مش عايزه احرك، بروح على العلامه اللي هي علامه الواحد دي، بضغط عليها الاول وببتدي اقول له من هنا هبتدي اسجل، ومن هنا هبتدي ايه؟ هبتدي اسجل. طيب خلي بالك من جزئيه معينه. انا دلوقتي عايز اسمع الصوت بتاعي اللي انا عملته واكمل عليه. دي بتديني الامكانيه ان انا هسمع الصوت وارجع اكمل عليه في التسجيل. تعالوا بصوا كده احنا هنعمل ايه مع بعض. اهلا ومرحبا بكم في قناه بروفيشنال طريقك لتعليم التكنولوجيا. اعمل سبسكرايب للقناه وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. تعالوا بصوا بقى اما نشغل المقطع الصوتي على بعضه. مرحبا بكم في قناه بروفيشنال طريقك لتعليم التكنولوجيا. اعمل سبسكرايب للقناه وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. كده احنا عملنا ايه بقى؟ خلينا الصوت يبقى متواصل، كأن انا ما عملتلوش تقطيع. يبقى انا ممكن اسجل الدرس بتاعي او اسجل الجزئية بتاعتي اللي انا عايزة اعملها كلها من خلال البرنامج، وتبقى مقاطع وكل مقطع لوحده، لكن يبقى كله يبان كأن انا مسجلاه نفس التايم ونفس الوقت. مع اعتبار خد بالك من حاجة، في ناس بتغلط فيها جدا. يعني في ناس بتيجي كل ما بتقف عند المقطع ده يفضل يسجل على المقطع ده. شايفين الشريط اللي موجود هنا ده؟ في حاجة اسمها المكان اللي انا واقفة عليه، يعني المكان اللي هيتعامل معاه. هنا عندي 2 تراك. التراك الاولاني اسمه ستيريو، والتراك التاني اسمه مونو. ماشي؟ المونو دوت اللي انا واقفة عليه، يبقى معنى كده انه هيسجل فين؟ في المونو. طب انا لو ضغطت في الاستيريو،
بصوا كده لما نيجي نعمل تسجيل سبسكرايب للقناه وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. اهلا اهلا بيكم. بصوا كده انا عملت ايه يا جماعه. بص انا كده هبتدي اشغل، اعمل سبسكرايب للقناه كاني بشتغل جزء كامل على بعضه. اهلا اهلا بيكم. تمام، يبقى احنا كده النهارده اتعلمنا نعمل ايه يا ولاد؟ اتعلمنا ان احنا نعمل مقطع صوتي، لا وكمان ممكن اسجل مقطع صوتي كامل على اجزاء معينه. يعني انا بص هنزل تحت، يبقى انا هختار الجزء الثاني وابتدي اكمل من خلاله 2 تراك بس اشتغلت بينهم، اداني في الاخر شكل الصوت متكامل ورا بعضه، كأني لم اجزئ هذا الصوت. يبقى احنا اتفقنا ان انا لما بشتغل على 2 تراك ممكن كده يبقى الصوت متتابع ورا بعضه. تعالوا كمان ممكن نستخدم الجزئية الجميلة دي في ان احنا ممكن نعمل دوبلاج، يعني مثلا نعمل شخصيتين دول يتكلموا مع بعض، سواء انت بقى عملت الشخصيتين او في حد تاني كان بيشتغل معاك على الشخصيات وتضيفها مثلا لصور اصبحت قصة كرتونية جميلة. فتعالى نتعلم الجزئية دي. تعالى نسجل مثلا بصوت وبعدين نسجل بصوت تاني كأن حد اتنين بيتكلموا مع بعض. نسجل، بس قبل ما اسجل انا كده واقفة على فين؟ واقفة على ستيريو ريكوردنج. هاجي كده اضغط اهلا بك يا عزيزي كيف حالك، واوقف على طول. وقفت، ابتدي بقى انا دلوقتي عايزه حد يرد عليها. هبتدي هروح على التراكس واقول له اد نيو، واقول له مونو. فين تراكس؟ اد نيو مونو تراك. تمام، هو دلوقتي واقف على الاستيريو، يعني انا لو جيت اسجل هيسجل لي ورا الاستيريو. لا خلي بالك، هنغير اقول له على الايه؟ المونو ريكورد. يعني انا هقف هنا على ده وابتدي اسجل من خلاله. تعالوا بقى كده نسجل. اهلا بك يا عزيزي كيف حالك؟ انا بخير يا امي. تعالوا بقى كده نسمعها على بعضها. اهلا بك يا عزيزي كيف حالك؟ انا بخير يا امي. بصوا كده التسلسل. طيب انا دلوقتي عايزه الام تتكلم تاني، يبقى انا هروح اقف فين؟ يبقى هغير من هنا، هقول له اللي انا هسجله دلوقتي في الاستيريو. تمام، وقفت هنا اهو. تمام، وقفت. هاجي بقى هنا اهلا، ابتدي اسجل يا امي. سوري انا بصوا بقى يا جماعه، هي الحاجات دي بتبقى عايزه ان انت يبقى ورا بعضه. يعني انا مثلا جيت وقفت هنا كده، ادي بدايه التراك وهنعمل تسجيل يا امي. هل انجزت كل ما لديك من واجبات؟ تعالوا بقى بصوا كده يا جماعه، كده لما نشغل هتحس انها قصه جميله. اهلا بك يا عزيزي كيف حالك؟ انا بخير يا امي. هل انجزت كل ما لديك من واجبات؟ طبعا ايه يعني، لو حد يعني عنده القدره كويسه على ان هو يغير الاصوات بطريقه جميله، هيقدر يعمل قصه كرتونيه جميله ويضيف عليها شويه صور، وخد الصوت حطه على الصوره عمل بيه فيلم كرتوني. الله، كسبنا وبقينا جمال وعملنا حاجه انترست هتشوقنا كتير جدا. وتابعونا الحلقة الجاية وهناخد ازاي نعمل تأثيرات على الأصوات اللي احنا عملناها ديت، وازاي كمان ان انا اجيب صوت اغنية او اللي هو الموسيقى بس بتاعت الاغنية واركب الصوت بتاعي عليها واعمل حاجة خاصة بيا. تابعوني واعمل دايما سبسكرايب للقناة على اساس ان يوصلك كل جديد. وفي القناة موجود فيها فيديوهات هتبقى خاصة للمشتركين فقط. تابعنا واعمل وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. مع تحياتي دكتورة حنان عبد القادر.